المختفي مولانا شعيب حسين الندوي. بكم كل أرض تنزلون بها كأنكم في بضاع الأرض أمطار وتشتهي العين فيكم منظرا حسنا كأنكم في عيون الناس يزهر. الآن تنشد أمامكم طالبات من الصف السادس في مدرسة حيرة نشرة التهنئة والتبريكات. فليتفضل مشكورا. To sing welcome song. أيها الجمع الكريم، أطلب من سعادة الشيخ شعيب الحسيني الندوي حفظه الله ورعاه، هو رئيس قسم الدراسات العربية والإسلامية لمعهد حراء، أن يلقي أمامكم كلماته الافتتاحية، فليتفضل مشكورا. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. سعادة ضيف الشرف لهذه الحفلة الكريمة المهندس السيد عبد الرحمن وحريمته معه السيدة عائشة عمر، وأعضاء لجنة شانتي لمؤسسة حراء، أيها السيدات والسادة وأيها الحضور الكريم، في هذه الجلسة المباركة، في هذه الحفلة الميمونة، حيث نحتفل باليوم العالمي للغة العربية، نحن نجتمع في هذه القاعة لكلية حراء للحديث عن اللغة العربية والكلام عن فضيلتها وأهميتها وتوزيع الجوائز للمسابقات التي انعقدت في هذه المؤسسة زمن شهر ماض. إن اللغة العربية أيها الطلاب وأيها الطالبات العزيزات لغة عالمية، وهي لغة دينية. وكفى لفضل اللغة العربية أن الله سبحانه وتعالى قد أنزل كتابه الأخير الخالد السرمدي في هذه اللغة، واختار هذه اللغة العربية لنبيه الأخير. فهذا دليل وخير شاهد على أن هذه اللغة العربية ستبقى إلى يوم القيامة، وإن انقطعت كل اللغات في العالم، لأن الله سبحانه وتعالى قد كتب الخلود لكتابه العزيز، فقال عز من قائل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فحفظ كتاب الله يناط بحفظ لغة كتاب الله، وهي اللغة العربية. يا أهل اللغة العربية، أهل اللغة العربية، يا من ينتمون إلى اللغة العربية، يا من يدرسون اللغة العربية، يا من يدرسون اللغة العربية، أنتم في ذلك الجيل الذي قد قيضه الله سبحانه وتعالى لحفظ كلامه المجيد. لأن الله سبحانه وتعالى يحفظ هذا الدين ويحفظ هذا الكتاب ويحفظ القرآن الكريم بتقييض العلماء والمهرة في اللغة العربية. إذا كنتم تتعلمون اللغة العربية فينبغي أن يكون أمامكم هدف واضح. الهدف الرئيسي لتعلم اللغة العربية هو فهم كتاب الله، فهم كلام الله، الوصول إلى مراد الله بكتاب الله سبحانه وتعالى.
أيها الطلاب الأعزة والطالبات العزيزات، تجدون فرصة سانحة وتجدون هذه الأوقات الثمينة لدراسة اللغة العربية ودراسة القرآن الكريم في مؤسسة حراء. من مدرسة حراء إلى كلية حراء تجدون اللغة العربية كمادة أصلية رسمية لهذه المؤسسة، ولكن المطلوب كل المطلوب والاجتهاد في دراسة هذه اللغة العربية. من جد وجد، من اجتهد نال المراد، ومن أراد أن يحصل شيئا فعليه بالاجتهاد. نحن اليوم نعقد هذه الحفلة إذ أعلن هذا اليوم 18 من شهر ديسمبر اليوم العالمي للغة العربية من قبل الأمم المتحدة. وأساساً على ذلك يحتفل بهذا اليوم ويجعل يوماً عالمياً للغة العربية لنشر اللغة العربية ولبيان أهمية هذه اللغة العربية فيما بين الناس. فإن كثيراً من الدول تتحدث باللغة العربية. وأقول بكل صراحة إن أكثر لغة تداولاً بين الناس على مستوى العالم إنها اللغة العربية. كيف أقول ذلك؟ ترى في إفريقيا، في آسيا، في أوروبا، في كل قارات العالم كل المسلمين من الأطفال إلى الكهول وإلى الشيوخ والمسنين يتكلمون بهذه اللغة العربية، وعلى الأقل يقرؤون الفاتحة وبعض سور القرآن الكريم كل يوم عدة مرات. أليس هذا نطق بهذه اللغة العربية؟ فإن النطق باللغة العربية ميزة هذا القرآن الكريم. أيها الطلاب، أنتم شاركتم في عدة مسابقات من الخطابة وإلقاء القصة والإنشاد الفردي والإنشاد الجماعي، وفاز من فاز منكم، ولكن الذي شارك وساهم في هذه المسابقة فهو فائز مفلح، لأنه قد شارك في هذا الموكب المبارك، موكب اللغة العربية. أيها الطلاب، إن مؤسسة حراء، كلية حراء، مدرسة حراء كلها تهدف إلى تثقيف الشباب والشابات بكل مؤهلات المطلوبة لدى الأجيال القادمة. وفي هذه المسابقات ترون نشاطاً حماسياً بينكم، وهذا هو المطلوب منكم. اعلموا وتيقنوا واعرفوا جيداً أن هذه المسابقات لم تكن للجوائز فحسب، إن هذه المسابقات وهذه النشاطات الثقافية العربية والدينية لنشر فكرة الدراسة الدينية واللغة العربية فيما بينكم. فعليكم الاجتهاد المستمر الدائم المتواصل حتى تصلوا إلى التمهر في اللغة العربية والعلوم الدينية.